ليه بيحصل الشخير عند بعض الناس وهم نايمين؟ واحنا نايمين انسجه الفم بترتخي فبتقفل على مجرى الهواء، فالهواء ما بيعرفش يدخل للممر الهوائي العادي. جسمك بيحاول بكل الطرق انه ياخد نفس بطريقه اقوى، اللي بيسبب صدمات يعني في الانسجه بتاعت الفم، فبيحصل صوت الشخير. وده بيحصل مع الناس اللي بيناموا على ظهرهم، الناس اللي بيكتروا من الكحوليات، الناس اللي بيحرموا نفسهم من النوم اللي هم اللي بيسهروا فترات متواصله يعني، ومع مشاكل الانف زي الاحتقان مثلا. والعلاج بتاع الموضوع ده مجرد بس لايف ستايل موديفيكيشن، يعني حاول تعدل حياتك يعني قلل وزنك، بطل سجاير، بطل كحوليات، حاول ما تنامش على ظهرك، ويعالج مشاكل الانف. يعني من الاخر روح اكشف الدكتور عشان يشوف المشاكل اللي عندك وبتاع ويعالجها. ولو الموضوع طول ودخل منك في مضاعفات ممكن تستعين بالطبيب يعني عشان خاطر يكتب لك على اكسجين ماسك يعني عشان يساعدك اثناء النوم. بس كده.